تشوكيت دقيقه، انا والله غير نشوكيكم معايا parce que هذه la première fois نسمعها في حياتي، ما نكذبش. العروسة هذه قالت لي دوك شوية مول العشاء قولي بلي راجلي شرا لي نجمه. La robe blanche. في la robe blanche. بصح قلت لهم شنو نجمه؟ نحسب انا اريد ولا شراها نجمه في السما تاع الصح باسمها في باري مكتوبة بلي بني يخلف ايمان بلي بلا. كاينه واحد النجمه. في cadre، كلش عطاوهم له في cadre. انا ما امنتهاش parce que jamais سمعت فيها، كاين منها صح. حوجي انا. ما يقولناش. انا دارت لي ticket حبيبتي. والله غير والو، ما درتلكش ticket بصح باش شاني يفهموا. سمعتي ولا لا صاحبتي؟ la première fois نسمعوها حنايا. دوكا كاينه نجمه في السما هكا، على حسب واش فهمت، كاينه نجمه في السما واسمها ايمان بن اسمي يخلف. بني يخلف ايمان. هذه وين دارها؟ ب les papiers؟ بلي كلش. papiers كلش شاريها. في باري شاريها بدراهم. دوك يهضروا عليها من في العلماء، يولوا يقولوا هديه تاع بني يخلف، هديه. معناتها دوكا علماء الفلك يروحوا يشوفوا هذه النجمة هذه، ما باش وين راهي. المهم أي في باري. يلقاو بلي اسمها هذه ايمان بن يخلف على.